شنو اكل بيومي؟ Oh my God, that sounds so bad. Anyways، شنو اكل بيومي؟ Yeah. كيفك عفرائي؟ كيفكم عفرائي؟ شو هيدا؟ Anyways guys، اليوم الأكل sausage وزلاطة. أدري دا أعيد شوية بالأكل وراح يصير ممل لكم، I'm so sorry، بس حقيقة guys، I'm so like this is أنا اللي أشتهي. Like حقيقة قبل بيوم يعني من أفكر بالأكل، هذا الأكل اللي أشتهيه بذاك الوقت، فهذا اللي يطلع بيدي. But البارحة جبت لكم باستا، الباكر يجوز شوية يعني I don't know، sausage وزلاطة. رجعت للبيت وعندي كالوري زيادة، so لأن ما شربت اليوم قهوة، so oh my God، باي باريكو. شرب هواي مي لأن المي كلش كلش مهم. هات واحدة من هاي، اثنين من هذا، وثلاثة. السناك مالتي راح يكون ساردين مدخن بال Rice Krispie بطعم الطماطة seaweed. راح اروح اكمل مالتي سناك. هذا كان اكلنا اليوم، اتمنى عجبكم الفيديو، اشوفكم فيديو ثاني. Bye bye bye.